بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. راح ندير شويه مبرجه، قلت ندير الفيديو معكم. وهنايا راح نبداو بسم الله. هنا عندي 3 كيلات نتاع سميد مش حرش بزاف، لا ومش رطب بزاف، مليح. ها، انا تقريبا درتو شويه رطب مع شويه حرش، كيعود ما عنديش نخلط شويه الرطب مع شويه متوسط. هنايا درت 2 كيلات بهذا البول، 2 كيلات سميد، والكيله الثالثه درتها نص فرينه ونص سميد مع كيله تاع سمن. ها شوفوا، هاي ناقصه شويه، راح نكمل الكيله كامل زيت. وهنا عندي شويه سكر، نص مغرف صغيره بيكربونات، خميره كيميائيه، وعندي شويه ملح، راح نديرهم مع بعض. وهنا كما قلت لكم الكيله راح نكملها زيت، وراح تجي هايله وبنينه وهشيشه بالبزاف. راني جربتها معاكم وطلبوا مني لي غوسيت تاعها. هنا راح نخلط، ندخل داك الملح والخميره كامل مع بعضهم. هنا راح نجيب الكيله تاع السمن والزيت مع بعض، وراح ندخلها بالشوي، ما يكونش سخون بزاف، راني خليته دفا شويه. راح نديرها كامل في شغل، نفتلها هكا. هنا من بعد اللي بسستها مليحه، راح نخليها هكذا تشرب السمن والزيت تاعها. راح نغطيها ونخليها، نروح للغرس باه نخدمو. هنا عندي التمر تاعي من بعد اللي نقيته. هنا ما عنديش هذيك الرحيوه اللي ترحي التمر، درتو في الروبو، رحيته درتو شويه مزهر وطريته درتو في الروبو ترحالي شويه. هنايا راح نزيد نطريه غير شويه بالمزهر، ما نديرلو لا زبده لا زيت، غير مزهر وشويه قرفه. راح نطريه بشويه برك، نزيدو غير شويه، راه ديجا راه طري. وراح ندلكو غير بشويه، ديجا راني درتلو شويه قرفه. هنا بعد اللي دلكتو مليح، ها راهو طري مليح. راح نجيب العجين تاعي. راني ديجا كنت خليته شويه باه شرب. هنا ها هي من بعد اللي شربت ليدام تاعها. هنايا عندي بنفس الكيله درتها حليب، الطبسي اللي كان فيه الليدام درت فيه الحليب ونبدا نلمها. هنايا عندي كيله تاع حليب، ونشوف اسكو تدي لي بزاف ولا شو، كل واحد والسميد تاعو، كاين اللي يتشرب كاين اللي لا. راح ندير غير بشويه، ان شاء الله تعجبكم. انا هذا البراج والله غتجي هايله، واللي يذوقها يقول لي هشيشه وطريه. وكاين اللي يقول لي ديما تمر يبسلي. هنا تمر انا جامي يبسلي، دائما نخدم فيها جامي يبسلي، ندير له غير مزهر. هنا نبدا نلمها غير بشوي. راني نسيت ندير غير شويه مزهر برك، غير شويه، غير البنه برك، ونكمل نلمها بشويه. راني لميتها، يعني ما ديتليش الكيله كامل، قعد شويه من الكيله تاع الحليب. ها هي وراه، خليتها يفك الزيت تشرب غير شويه مش بزاف. هنا عجينتي راني فرشت لها هذا باه يساعدني. وهنا نبدا نفتحها على قسمت هذه العجينه على 2 والتمر درتهم كامل متساويين. التمر زدت له غير شويه باه يفوتهم باه. هنا راح نفتحها غير شويه باش تعاوني باه.
ونزيد نفتح التمر ونديرو، ونزيد نفتح العجينه الفوقانيه وندير. وبنفس الطريقه راح نفتح التمر غير شويه مش بزاف، ولا تحبي ديريه ديريكت فوقو كيما مالها. هنا نوريكم في هذه الطريقه سهله. راح نحاول نديرها قد العجينه دي. هنا راح نهزها غير شويه. هذا علاه قلت لك ندير هذا بالبلاستيك يعاونني. هنا راح نسقمها. هنايا هاني درت العجينه الثانيه فوقها، وراح نسقمها بشويه. هنا هاني نسوي فيها هكذا بشويه، ومن بعد نحلها بالحلال. هنا راح ندير عليها الغلاف ونكمل بالحلال. حبيت ديريها مربعه، تحبي على شكل ما حبيت. ها والسمك انتي ما حبيتي ثاني. انا نحبها رقيقه، ما نحبهاش خشينه بزاف. وديما طلي من تحت شوفيها، ولا العجين التحتاني مشالك قبل الفوقاني اقلبيها. هنا من بعد اللي فتحتها ها انا خليتها على سمك مليح مش رقيق بزاف. وهنا انا عندي هذا الطابع نطبع بيه، وانتم كيما حبيتوا. هنايا راح نجي ندير قد الطابع. هنا راح نعاودها هكذا بالموس لخاطر الميثان ما يقطعش مليح. ان شاء الله تعجبكم. هنا ها هي كيفاه جاتني من داخل. راح نسقمها كي نهزها. هنا راح نبدا نطيبها. راني ديجا درت الطاجين سخون. هنا عندي طاجين زوج طرق، دوك نوريهم لكم. هنا عندي ديريكت درت على الكوشه، وراح ديجا راه سخون شويه. راح ندير حباتي، وكل شويه راح نقلبهم. هنا من بعد اللي حسيتهم شويه حماروا راح نقلب. شوف كيف يطيبوا هايلين. راح نقلبهم بالوحده غير بشويه. الطريقه الثانيه عندي طاجين تاع هذا الحديد اللي نديرو فيه. درت قبل الطاجين تاع الطين وسخن مليح مليح، ومن بعد درت فوقه هذا. هذه الطريقه ثاني طيب مليح. وهنا راح ندير الحبات ثاني يعني انا التصميم تاعي. الطريقه الثانيه كيفاه طابت احسن من الاولى تاع اللي طاجين تحت الطاجين. هنايا هنا وصلنا لنهايه الفيديو ان شاء الله. هذه هي المبرجه اللي درتها معكم. هنا هاني قدمتها مع شويه البن. ان شاء الله تعجبكم. وشوفوا كيفاه جات هايله ومحمره. هنا استعملت كملت كامل بالطريقه تاع الطاجين فوق الطاجين. شوفوا كيفاه جات. شوفوا كيفاه جات طريه. ها خليتها بردت شوي هشيشه بالبزاف. ها ما متمر يجيك هشيش. ها وهنا ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.